حتى يجد هذا الطفل وهذان الآخران والآلاف من أقرانهم في أعماق البلاد حقهم الطبيعي في النهل من معين المعارف بدل الانشغال باهتمامات أخرى خارج إطار حيزهم العمري. وحتى ترتاح فاطمة وميمونة ومباركة وهاوة من مشقة جلب المياه بشق الأنفس، وحتى يتنفس الأقظف وعبد القادر ورفاقهم الصعداء وهم يرون حقولهم المترامية الأطراف قد أينعت وحان قطاف ثمارها، وسبيلا إلى توفير نقاط صحية تضع حدا لمعاناة عقود من الترنح أمام مشافي عواصم الولايات، وحتى تتغير خارطة الفقر المتسعة رقعتها على امتداد أرض الوطن. تم استحداث وكالة التضامن الاجتماعي تعمل على محاربة الفقر وتعنى بمساعدة الطبقات الهشة عن طريق توفير الخدمات الصحية والتعليمية وتمويل المشاريع المدرة للدخل على الامتداد التراب الوطني. وفور إنشائها عمدت الوكالة الوطنية التضامن لمكافحة آثار الرق ومحاربة الفقر وللدمج إلى رسم الخطوط العريضة لسياسة تنموية شاملة وواضحة الأهداف تجعل من المواطن الشريك الأول في تصور المشاكل المطروحة على مائدة انشغالاته واقتراح الحلول التي يراها مناسبة لمعالجة تلك المشاكل بدل اعتماد الحلول المعلبة التي قد لا تلامس هموم المستهدفين في الغالب. وكخطوة عملية لتجسيد هذه السياسة بادرت الوكالة إلى الدخول في حملة تحسيسية وطنية كبرى شملت مختلف مناطق البلاد ومكنتها من الاتصال المباشر بالمواطنين في أماكنهم الأصلية وإطلاق مشاورات موسعة معهم عرفت تدارس أهم المشاكل المطروحة لساكنة آدوابة والفرقان وقرى الأعماق بشكل عام، وتمخضت في النهاية عن رصد جملة من المعوقات التنموية التي يرون تذليلها عاملا مهما في وضع القطار على السكة بالنسبة إليهم. وفي مقدمة هذه الانشغالات التعليم والصحة والسدود والزراعة وتوفير الماء الشروب وتمويل المشاريع المدرة للدخل وغير ذلك من الاهتمامات الأساسية للساكنة. اليوم وبعد 3 أعوام تقريبا من العمل تهللت أسارير الصورة بعد طول تجهم واكتئاب، وتغيرت جزئيات المشهد على الأرض الجرداء القاحلة، وبدأ الأمل يدب في نفوس القوم حاملا بشائر خير بمستقبل مشرق. وأسفرت تدخلات الوكالة عن رزم إنجازات أمطرت 673 موقعا في البلاد
مشكلة بذور نهضة تنموية في 531 قرية على امتداد خارطة الوطن، بالإضافة إلى مشاريع أخرى في بعض عواصم الولايات. ريع كل ذلك منشآت تعليمية حديثة، ومراكز صحية مكتملة التجهيزات، ومساحات زراعية مستصلحة، وسدود بمعايير عصرية، ومساجد ومحاضر تربط المواطن بهويته الدينية والثقافية، إضافة إلى توفير العديد من فرص العمل من خلال تمويل مشاريع مدرة للدخل. وترجمة لما تقدم إلى لغة الأرقام المدعومة بشواهد الواقع الفعلي على الميدان، تكون الوكالة الوطنية التضامن قد نجحت عملياً في تحقيق الإنجازات التالية. في مجال توفير البنى التحتية التعليمية، تمكنت الوكالة من إنجاز 42 مدرسة مجهزة بكافة المستلزمات الضرورية للعملية التربوية، من بينها 5 إعداديات، إضافة إلى بناء 48 حجرة دراسية لإكمال 14 مدرسة أخرى. وكنماذج على هذه الإنجازات نتوجه إلى ولاية العصابة، مقاطعة باركيول، وبالتحديد مركز العويسي الإداري، لنقف معا على مدرسة ابتدائية مكتملة شكلت أحد أهم مطالب الساكنة في هذا الحيز من الوطن. ودائما في محيط مثلث الأمل نتحول من ولاية العصابة إلى قرية حاسسيدي التابعة لبلدية التاشوط في مقاطعة سيلبابي بولاية جيدماغة، حيث سلمت الوكالة مدرسة القرية للقائمين عليها بعد تجهيزها بكافة المستلزمات الدراسية الضرورية لتبدأ في استقبال التلاميذ بصفة اعتيادية. ومن جنوب البلاد إلى وسطها تتواصل سلسلة الإنجازات التنموية في شقها التهذيبي، حيث استفاد سكان قرية دابر في بلدية السدود بولاية تجانت على غرار العديد من نظرائهم في المناطق التي وصفت سابقا بالمهمشة من مدرسة ابتدائية مكتملة. أما في قرية الكراع التابعة لمقاطعة مقطع الحجار بولاية البراكنة، فقد ودع الصغار ومعلموهم أطلال المدرسة القديمة ذات الفصلين اليتيمين المترهلين، لتتربع على حيز قريب منها مدرسة الكراع الجديدة، مزهوة بطرازها المعماري الأنيق وقوامها العصري المتناسق ومعداتها اللوجستية المكتملة، كل ذلك بإمضاء من الوكالة الوطنية التضامن من التأسيس وحتى التسليم. والله يعلم مولانا الا فاصلين فيها الفوقاني من الفصل، عانينا من الخيمه والانبار وعوية تورشه. بالتوجه غربا على طريق الأمل يتحقق حلم الآباء في بلدية واد الناقة بولاية ترارزة بإنجاز مدرسة عصرية جديدة تحتضن أبناءهم التلاميذ، عوضا عن الغرفة التي كانوا يتكدسون فيها مفترشين الأديم. مقاطعة واد الناقة بلادين قالها الفت به اللي كنا في وضعية ما نقدر نقول عنها، يكون لنا الحمد لله. نفس الشعور بالنسبة لساكنة تجمع الوحدة بمركز دار البركة الإداري في مقاطعة بوغي بولاية البراكنة، بعد أن استفاد أبناء هذا التجمع بدورهم من مدرسة ابتدائية مكتملة وضعت حدا للتسرب المدرسي الذي عانت منه المنطقة في السابق.
ومن الجنوب إلى أقصى نقطة في الحدود الشرقية من الوطن، حيث قرية كندريلا التابعة لمركز فصال الإداري بمقاطعة باسكنو في ولاية الحوض الشرقي، التي استفادت من ابتدائية مكتملة ساهم إنشاؤها في تطوير العملية التربوية في هذه النقطة النائية. وفي سياق ذي صلة، قامت الوكالة بتشييد العديد من المحاضر والمساجد في بعض القرى وأدوابه والتجمعات الريفية، بهدف دعم التعليم المحضري من جهة، وربط الساكنة بهويتهم الدينية والعلمية من جهة أخرى. وليس مسجد ومحضرة بلدة زريقات ببلدية حاس الشجار التابعة لمقاطعة سيلي بابي بولاية جيديماغا إلا مثالا على ذلك. وسبيلا إلى تحسين الترقية الصحية لسكان المناطق المستهدفة، اعتمدت الوكالة الوطنية التضامن سياسة تمكن من توزيع المراكز والمناطق الصحية في أماكن تضمن استفادة أكبر كم من المواطنين في مناطق التدخل من الخدمات الاستشفائية لهذه المرافق الضرورية. وفي هذا الصدد تمكنت الوكالة من تشييد 42 مركزا صحيا في مناطق مختلفة من الوطن، وتجهيزها بكافة المعدات الضرورية للعمل من أسرة ومقاعد وأجهزة كشف وأدوية وغير ذلك مما يخول للممرض ممارسة عمله في ظروف مناسبة. ومن النماذج على تدخلات الوكالة الوطنية التضامن في المجال الصحي نورد على سبيل المثال للحصر المركز الصحي لتجمع قلب الخير القروي ببلدية عين فربه في مقاطعة الطينطان بولاية الحوض الغربي، والذي يتخذ من سفح القلب موضعا له، ويتخذ منه المواطنون ملاذهم الوحيد من بطش الوعكات الصحية الطارئة. ومن سفح هضبة قلب الخير إلى قلب التل الرملي في قرية الزيرة ترون بمقاطعة أطار في ولاية آدرار، حيث يوجد مركز ترون الصحي الذي يتكون من غرف للحجز والمعاينة. ومن ترون إلى انتيشط بمقاطعة بوتيليميت في ولاية ترارزة تتواصل إنجازات الوكالة الوطنية التضامن فيما يتعلق بتوفير التغطية الصحية للمواطنين، حيث أسهم المركز الصحي بنتيشط في الحد من تنقل المرضى للبحث عن العلاج بعد أن بات في متناولهم بعد طول انتظار. وفي بلدة قصنة بمركز فصال الإداري في مقاطعة باسكنو في الحوض الشرقي، جاء بناء المركز الصحي ليضع حدا نهائيا لقصة طويلة من معاناة عبور الحدود بحثا عن العلاج، وهي قصة شاب فيها الولدان ليكون حلها مبعث ارتياح لدى هؤلاء. ولم تكن قرية جدر المحقن بمقاطعة روسو في ولاية ترارزة استثناء من تحقيق حلم الحصول على مركز صحي بمواصفات ومعايير وتجهيزات عصرية، شأنها في ذلك شأن بلدة تيشط التابعة لمركز الطويل بالحوض الغربي. عندنا فماتي قاعة استشارات، وعندها قاعة ولادة، وعندها قاعة مقابلات ولادية. شوفوا نقيس موالي، نقيس صنوق، ونقيس خال، ونقيس بموك، نقعد عندنا طب الله يعطيهم العافية ونمتعهم به. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من الماء كل شيء حي. صدق الله العظيم.
حقيقة وعتها الوكالة الوطنية التضامن لمكافحة آثار الرق ومحاربة الفقر والدمج، فبادرت إلى تنفيذ عمليات موسعة بحثا عن الماء باعتباره سر ديمومة الحياة وأساس أي عملية تنموية جادة، إلى كونه أحد أهم مقومات التجميع الاختياري لقرى الشتات، ويشكل توفيره أحد أهم المطالب على قائمة أولويات الوكالة. وفي هذا الصدد تمكنت الوكالة الوطنية التضامن حتى الآن من إنجاز 36 عملية حفر في مناطق التدخل، إضافة إلى بناء 16 شبكة مياه باتت تؤمن السقاية للمواطنين في مناطق عديدة. وتعكف الوكالة حاليا على إنجاز 10 شبكات إضافية. ومن بين المناطق التي وضعت فيها الوكالة حدا نهائيا لمشكل العطش بعد طول معاناة تجمع حاسلكور القروي التابع لبلدية عين فربة بولاية الحوض الغربي. إضافة إلى قرية قدنبلة بمقاطعة باركيول في ولاية العصابة. هذا البلد يعاني كان من العطش. وقرية المبيديع بمركز طويل الإداري في ولاية الحوض الغربي. المال وعدل لنا زين عندنا وقار فينا وزين كنا فاصلين فيه. وتجمع أفجار السكني التابع لبلدية مونغل في ولاية غورغول. وقرية ريوغ في مقاطعة تامشكط. ودعما للمزارعين والمنمين في الأرياف والقرى والتجمعات السكنية داخل البلاد، سبيلا إلى ضمان مساهمة أكبر لهؤلاء في جهود التنمية المحلية. تمكنت الوكالة من إنجاز 7 سدود ذات معايير وصفت بالجيدة والحديثة، مما أسهم بشكل ملحوظ في تطوير الزراعة ومضاعفة مستوى الإنتاج في المناطق المستفيدة، فيما تعكف الوكالة حاليا على إنجاز 8 سدود إضافية أخرى. ومن بين السدود المنجزة من قبل الوكالة الوطنية التضامن سد القند في مركز مال الإداري بولاية البراكنة، سد بلدة الويبدة التابعة لمقاطعة أكجوجد في ولاية إنشيري، سد دابر في بلدية السدود بولاية تقانت، سد الجخ بمقاطعة مونغل في ولاية غورغول، سد شلخ الحمير بمقاطعة مقطع الحجار في ولاية البراكنة،
بارك الله سد زين وراضيين عنه. نديروا فيه مارو، نديروا فيه نديروا الزرع، ونديروا الشمبان، ونديروا الدلجان. كان عندنا لا سد وكان لا ترابهم معدل، فاهم؟ هو اللي كان معدل فيه، نحرثوا فيه دلجان، نحرثوا فيه الحدش، الشمبان. ليق شلاخ الحمير. وكالة التضامن مؤيدتها على هذا العمل اللي عدلت لنا، عمل زين وموثوق. وسد كنيكر في بلدة تامر تنعاج في مقاطعة المجرية بولاية تقانت. هذا المشروع ورق هو أجود شيء. عشت موريتاني كاملة بهذا المشروع اللي هو موريتاني كاملة إلى حصرت. شوف بولاق وانتاكش ودابر والتامورت اللي كانوا يستفادوا منه. كنيكر، الزرع ودلقان واز وفندي وقمح ويزن وتغير وما أشبه ذلك. استصلاح المساحات الزراعية وإعادة تأهيلها وتزويدها بمحطات للطاقة اللازمة لتشغيل معدات الري شكل هو الآخر أحد الاهتمامات الأساسية على أجندة وكالة التضامن. وفي هذا السياق تمكنت الوكالة من استصلاح 6 مساحات زراعية وصلت في مجموعها 331 هكتاراً. ومن الأمثلة على ذلك أدبايم بنيق التابع لبلدية تيكان بمقاطعة ركيز في ولاية ترارزة، حيث تم استصلاح مساحة زراعية بطول 80 هكتاراً. kalamike inde daabay repatrien artuɓe e ɓamin tawɓe ɗum. وفي ولاية البراكنة وتحديدا بلدية مبان مكن تدخل الوكالة من استصلاح مزرعة بوتو بمساحة 81 هكتاراً، بالإضافة إلى استصلاح 40 هكتاراً في قرية تنقلل التابعة لبلدية مبان في ولاية البراكنة. هذا المشهد بما فيه من إجهاد بدني وهدر لطاقة الفلاح مع محدودية المردودية وبدائية الأسلوب بات الآن في ذمة التاريخ، وآن لأجباي وأواجيل أن يخلدا لراحة أبدية بعد الاستعاضة عنهما ب3510 محاريث عصرية تم توزيعها من قبل الوكالة الوطنية التضامن على المزارعين في العديد من مناطق التدخل ضمن سياستها الرامية إلى عصرنة وسائل الإنتاج صونا لكرامة الإنسان وضمانا للحصول على مردودية أكبر في وقت قياسي.
ولنفس الأسباب والأهداف بات بمقدور ربات المهارس والمدقات هؤلاء استرداد نعومتهن المهدورة فوق حبيبات القمح والشعير هذه، بعد توزيع 131 من المطاحن الحديثة على 131 من التجمعات القروية من قبل الوكالة الوطنية التضامن لمكافحة آثار الرق ومحاربة الفقر والدمج. ومن بين المناطق المستفيدة من هذه المطاحن بلدة تولل بمقاطعة روسو في ولاية ترارزة. وقرية زمزم بمقاطعة بوغي بولاية البراكنة. كنا نشتغلوا بأيدينا ولا تينا عندنا نشتغلوا بالمكان. ودائما في إطار جهودها الرامية إلى عصرنة وسائل الإنتاج سبيلا إلى محاربة الفقر عن طريق العمل اللائق، تنازلت الوكالة الوطنية التضامن لمكافحة آثار الرق ومحاربة الفقر والدمج عن 800 سيارة ثلاثية العجلات لصالح مجموعة واكشوط الحضرية في إطار مكونة تعويض العربات التي مكنت من توفير 2700 منصب شغل لائق للمستفيدين. وفي نفس الإطار أشرفت الوكالة على تسليم 40 سيارة ثلاثية العجلات مزودة بثلاجات إلى وزارة البيطرة بهدف نقل اللحوم في ظروف صحية، و27 سيارة لوزارة الصيد والاقتصاد البحري، و8 سيارات لوزارة المياه والصرف الصحي عبر المكتب الوطني للصرف الصحي، فيما سلمت 1215 سيارة ثلاثية العجلات كذلك لوزارة التشغيل والتكوين المهني وتقنيات الإعلام والاتصال عبر وكالة تشغيل الشباب، مما مكن من خلق 3550 فرصة عمل جديدة. من جهة أخرى ودعما للأنشطة المدرة للدخل، عملت الوكالة الوطنية التضامن على تمويل 123 من المشاريع الصغيرة والمتوسطة استفادت منها 3038 أسرة، بالإضافة إلى العديد من الفعاليات النسوية والشبابية في بعض الأماكن المستهدفة. ومن النماذج على ذلك في مقاطعة تجكجه بولاية تجانت مشروع الحجارة المصنعة التي اعتمدت في تزيين ساحة الاستقلال. وفي مدينة العيون بالحوض الغربي أشرفت الوكالة كذلك على تمويل مشروع آخر للحجارة المصنعة تم من خلاله تزيين ساحة الولاية. أما في مقاطعة المذررة في ولاية ترارزة فقد أشرفت الوكالة على تمويل مشروع لبيع السمك والدجاج. وفي مدينة زويرات عاصمة ولاية تير الزمور أشرفت الوكالة على تمويل مشروع لبيع الحصى. المشروع اللي تراو فيه الحمد لله نشتغلوا فيه 200 وهنا ما عندنا رجاج عايشه فيه. هاي الاحجار اللي تنكتم بيديها.
أما في قرية المتيسر بمقاطعة بوتيليميت في ولاية ترارزة، فقد أشرفت الوكالة على تمويل تعاونية نسوية تنشط في مجال صناعة الخيام والأثاث التقليدي والزراعة. وفي مقاطعة الشنقيط في ولاية آدرار تم دعم أحد ذوي الاحتياجات الخاصة بتمويل مشروع زراعي لصالحه. Ingénieur en électricité, devenu tétraplégique depuis 86. الله الراحة depuis عندنا مزارعين بريزيدان ديال كوبيراتيف اغريكول تعاونية زراعية قاعدة التجمع الاكتفاء الذاتي جروبمون توتوفيزونس شنقيت يادرا شاكر لاجانس تضامن اللي دبي 86 حنا نتراوحوا اشتغلوهم ما قطعنا المساعدة سابق لاجانس تضامن جاتو عند لابورت عام الاول عطاتنا انسياج هو اللي هذه الحديقه اللي شفتوها هي اللي مزقنا بها محميه. وذا العام عطاتني بومب سبمرسيبل انرجي سولار كانت عندنا كاباسيتي لا من 10 اطوال للنهار وراك عاد نقدروا نراو 80 طن للنهار نستقلوا من 40 طن تبقى 30 طن زياده. لا شركتها واحد ثنتين شاربات وثلاث حدائق في الزر الثاني مولي شاربات. وفي مجال الإعمار والإسكان نفذت الوكالة الوطنية التضامن مشروعا يتضمن بناء 733 وحدة سكنية لصالح فقراء واذبوا ممن عجزوا عن امتلاك مساكن خاصة بهم في الأراضي التي وزعت عليهم السلطات العمومية في العاصمة الاقتصادية. ويعد إنجاز هذا المشروع مساهمة من الدولة عن طريق الوكالة في توفير السكن اللائق للمواطن المحتاج من جهة وعصرنة العاصمة الاقتصادية من جهة أخرى. وبالإضافة إلى كل ما تقدم أشرفت الوكالة الوطنية التضامن بالتعاون مع البنك الدولي على مشروع نموذجي يعنى بدعم العائدين ومستقبلهم من السكان في حوض نهر السنغال. وقد استفاد من هذا المشروع حتى الآن 4179 أسرة، أي ما عدده 27163 مواطناً. وتعمل الوكالة حالياً على إطلاق البرنامج الوطني للتحويلات الاجتماعية التكافل بهدف تحسين الاستثمار في الكادر البشري للأسر الأكثر فقراً من خلال القيام بتحويلات مالية منتظمة مع ضمان ولوج أفضل لخدمات التعليم والصحة، وذلك بتطبيق شروط تتعلق بتغيير المسلكيات. ويبدأ تنفيذ هذا البرنامج قبل نهاية العام الجاري 2016 من خلال تقديم تحويل مالي منتظم لفائدة 5154 أسرة فقيرة فقرا مدقعا في مقاطعة بود بولاية غرغل، فيما يستهدف البرنامج 100,000 أسرة في جميع ولايات الوطن. ورغم ما أنجزته في الماضي وما تنوي إنجازه في المستقبل بإذن الله، تبقى وكالة التضامن متمسكة بروح الآية الكريمة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم.